كان أجدادنا قائم حياتهم على الزراعة بالدرجة الأولى. بالنسبة لي علاقة قوية بهذه الشجرة، لأني وأنا طفل وأنا أمارس الزراعة. الظروف الجوية والتربة والمياه مناسبة لزراعة المحاصيل الاستوائية. زراعة المانجو بالنسبة لي أنا هي السعادة. هي شجرة لها أثر إيجابي في البيئة والحياة، وهي لها راحة نفسية بالنسبة لي أنا. الزراعة مارستها أنا مع الوالد وأنا لسه صغير يعني في السن، بس ما كانت الزراعة الحديثة هذه اللي هي زراعة الفواكه والخضار كان عندنا زراعة تسمى زراعة الذرة. من حوالي 30 سنة أو أكثر أو أقل بدأت المزارع تتغير من الزراعة التقليدية اللي هي تعتمد على المطر وتعتمد على السيول إلى زراعة حديثة تعتمد على اليات وتنقيط ويعني شكل جديد. منطقة جيزان قريبة من خط الاستواء، ولذلك تنجح فيها جميع الفواكه الاستوائية، من أهمها المانجو والتين والجوافة. قصة مانجو جيزان بدأت من أكثر من 43 سنة لما منظمة الفاو تعاونت مع وزارة الزراعة وعملت تجربة لزراعة المانجو في جيزان. تقريبا كان الإنتاج بطيء، لكن وزارة الزراعة وزعت الشتلات على المزارعين، وصار المزارعين اللي عنده مزرعة فل، اللي عنده مزرعة سمسم، حط شجرتين ثلاث للمانجو يجربها. زرعت أول شجرة مانجو والآن عمرها تجاوز 50 عام في نوفمبر بالضبط 1972. ميزة جيزان إنها تنتج أنواع من شتى أنحاء العالم. ينتج أنواع أمريكية، أنواع كولومبية، أنواع أفريقية، وأنواع شرق آسيوية. هذه الشجرة طلعت مختلفة عن كل الأشجار الموجودة في المزرعة. أولاً غزارة إنتاجها ما شاء الله تبارك الله يعني بشكل كبير يعني، لكن أنا سميتها كذا الكرز، كرز المانجو. أكثر من 30 صنف معتمد زراعته في جيزان. أشهر الأصناف تقريباً النوع الهندي، إحنا نسميه الزبدة. الهندي هذا نوع كويس وجيد ويأتي مبكر، هو يأتي أول المحاصيل. عندنا الجلن مصدره فلوريدا، هذا جيد وحبته من الداخل صغيرة والقشرة حقه خفيفة جدا وتأكله عبارة عن شرايح. كمان التومي مصدره فلوريدا، له أحجام كبيرة وجذاب بالنظر، يعني بيكون جذاب للغاية، ولكنه لا يرجع إلى هذه المستويات السابقة للشجرة المانجا. وبالإضافة إلى اللانجرة هذا يعتبر أجمل الأصناف، يتميز إن أليافه قليلة وحلاوته جدا عالية، ولب المانجو فيه حجمه كبير. اللانجرة ذات عائد اقتصادي عالي لكونه ينتج سنويا وبكمية كبيرة. هذه شوف
شجرة التومي نعاني من الإصابات بكثرة في هذه الشجرة. نحصرها إن شاء الله ونعرف كم عدد الإصابات الموجودة على الأشجار المصابة. لما يخلص المحصول سنبدأ نقص الأفرع الميتة، سنبدأ نقص ونعالج الإصابات الموجودة في بعض الأشجار، بالإضافة إلى استشاراتنا لمركز الأبحاث الزراعية يمدون ببعض الخبراء. احنا الآن نتواجد في مركز الأبحاث الزراعية في منطقة جازان محافظة أبو عريش. أنشئ عام 1972. دور المركز اللي يقوم فيه يعمل تجارب وأبحاث على أنواع الفواكه الاستوائية، منها أهمها المانجو، وبعدها إذا نجحت الأبحاث هذه والتجارب نبدأ نعممها على المزارعين ويقوموا يزرعوها. في الماضي كنا نزرع على مسافات كبيرة، على 10 أمتار، 12 متر، 6 7 8 أمتار، فنترك الشجرة على عنانها بهذا الشكل الكبير. أنت شايف هذه بهذا الشكل الكبير. الآن توجه بأننا نزرع زراعة كثيفة بين الشجرة والشجرة الأخرى من 3 إلى 4 أمتار إلى 5 أمتار أكثر شيء، وبالتالي يكون دور عملية التقليم أساسي. في منطقة جازان الآن واصلين ل1,000,000 شجرة مانجو. إن شاء الله نتطلع في رؤية 2030 الاكتفاء الذاتي والتصدير إلى جميع دول العالم بإذن الله. شركة مانجو جازان بدأت من 2012 من خلال تغريدة، واليوم ما شاء الله ندير أكثر من 2000 طن في هذا المعمل الكبير. نستقبل تقريبا أكثر من 13 نوع مانجو كلها مزروعة هنا في جازان. نوزع لداخل المملكة، تقريبا نخدم 70,000 عميل في قطاع الأفراد، وقطاع الأعمال تقريبا نخدم أكثر من 15 براند للهايبر ماركت اللي موجودة في السعودية. هذه السنة بدينا نصدر أول شحنة مانجو إلى المملكة الأردنية الهاشمية، بالإضافة إلى دول الخليج، قطر، الإمارات والكويت. المعمل هذا افتتح تقريبا قبل 5 سنوات، نستقبل فيه جميع الأنواع وجميع الإنتاجات. فكرته ببساطة معمل تغليف ومعالجة للمانجو. يبدأ المانجو بالغسيل والتعقيم، وبعد كده يدخل على مرحلة التجفيف ويتعبى في الكراتين حسب الطلب. شلم جمل 4 شلم جمل 4 شلم جمل 4 شلم جمل 4 شلم جمل. ايوه 4 شلم جمل. ايوه شدوا الحيل شدوا الحيل، الله يطول اعماركم، شدوا الحيل. 4 شلم جمل وهم جمل ما شلهون. الآن المانجو أصبح في مهرجانات. هذه السنة أقيم المهرجان رقم 20
وفيه صناعات تحويلية للمانجو تدخل في صناعة المخللات، الآيس كريم، العصيرات وما إلى ذلك. متعارف عندنا فاكهة المانجا تنأكل مثل ما هي أو كعصير، لكن كطبق جديد إنه أضفت المالح الحلو استنكروه في البداية. بعد كذا لقيت استحسان منهم، وفي المستقبل بإذن الله راح يكون مخلل المانجو طبق رئيسي من ضمن الأطباق في السفرة الجيزانية. أنا من عشاق المانجا منذ الصغر. أنا حبيت أعمل بمناسبة شهر رمضان منتج يكون من الناتج المحلي للمنطقة المانجو. حبيت يكون في عندي صنف من الحلويات بارد يقدم فيه المانجو فريش اللي هو ترايفل المانجو. ما أجمل مانجاتنا الجيزانية عندما تختلط بمكونات أخرى لتعطيها النكهة المحلية الجميلة طعما وتماسكا. قدم لك اليوم إن شاء الله ستيكي رايز التايلاندية بطريقتنا الجيزانية بالسمسم الجيزاني. نبدأ بستيكي رايز التايلاندية. طبعا القص يكون طولي بالشكل هذا، رز مطبوخ بحليب جوز الهند، وهذه صلصة حليب جوز الهند بالسكر، طبعا مطبوخة بالسكر، ورشة السمسم. الطبق الثاني المانجا المبهرة بالبهارات المكسيكية، طبعا تخلط مع بعض. والآن نزف مانجتنا الجيزانية كعروس جميلة لنكسوها بالبهارات المكسيكية. المانجو أصبحت في كل منزل عند كل شخص في جيزان، تحصل حتى في منزله الخاص عنده شجرة مانجو أو شجرتين. أصبحت هوية جيزانية. جودة الحياة مرتبطة بالزراعة، جودة الحياة مرتبطة بالأرض الخضراء، بحيث تعيد الحياة لنا بشكل إيجابي